العنوان بالبلاد ديال بصح حاليا بسبب اختطاف مجموعه ديال المغاربه في تايلاند. فبعد ما كانوا وعدوهم فرص عمل مغريه وقنعهم مغربي باللغه ديالنا بهاد الفرص هادو، لقاو راسهم محتجزين عند اكبر عصابات التجاره في البشر في الحدود ما بين تايلاند وبورما او ميانمار سميه ديال جديده. القضيه تعرفات من بعد واحد الدري يوسف بديت هاد الشهر هذا خاطر بحياته، ومورا ما عطاو التليفون باش يعيط على دارهم ويطلبوا منا الفديه قرر يدير ستوريات واشارات شي امام المغاربه كاملين. لانونس ديالو على هادشي عبر ستوريات غتكلفو غالي وعقاب قاسي. غادا حاليا 2 سيمانات والمغاربه محتجزين في العصابه كطلب فديه ديال 10000 يو اس دي تي، 10000 دولار بالعمله ديال الكريبتو باش يطلقوهم، بينما عائلات المختطفين كيتسناو شي تدخل. في هذا الفيديو نحاول نشرح لكم كاع التفاصيل اللي دايره بهذه القضيه. في الهدف 2 حوايج يتعتقوا دوك الدراري مساكن تما هي الاولى، وثاني ما عمر شي واحد ما يعاود يطيح في هذا الغلط سواء كان في تايلاند ولا اي بلد اخر. داكشي علاش ندعيكم تصيفطوا هذا الفيديو بالضبط لاي واحد كتعرفوا باش يحتاط ويحمي راسو ملي يكون مسافر، فراه اي واحد فينا كان يقدر يكون بلاصتهم. اول حاجه غنبداو بها هي كيفاش تم استدراج الدراري هادو حتى لتايلاند. هنا فين عندنا 2 ديال لي فيرسيون. الفيرسيون الاولى هي ديال اخت يوسف الدري المختطف اللي دار ستوريات اللي خرجت دوت مع قنوات اخباريه كبيره فين قالت ان خوها كيعجبو يسافر، خير ما يتهلا في لاكوب دافريك، هو مول ديك اركات اللي كنتو شفتوها مزوقه، دونك هو مولوع بالسفر. أخي يحب السفر، لذلك فكر في أن يذهب إلى تركيا من أجل السياحة. وافقته أنا ووالدتي إلى مطار محمد الخامس من أجل ذلك، يعني سافر أخي إلى تركيا. فين واحد النهار تعرف على واحد الشخص سميتو الحاج، شكون ما عرفت. هذا الحاج هو اللي غيوفر عليه يمشي يخدم في تايلاند، ولكن يوسف قبل ما يمشي لتايلاند كان زار بلدان اخرى مثلا النمسا بمساعده الحاج، تركيا، الامارات، ومورا جات هاد الاوفر ديال تايلاند اللي غيمشي لماليزيا هي الاولى، ومورا يدوز تايلاند في الاول خدها كسياحه وكعامل، فين وافق انه يديرها. هناك تعرف أخي على شخص يدعى الحاج، لا نعرفه يعني اسمه، يعني قال له بأن هناك فرصة عمل في تايلاند. نعم، وقبل أن يذهب أخي إلى تايلاند يسر له هذا المدعو الحاج، يسر له الدخول إلى النمسا. الحاج ولا الشركه اللي دوا معاه كانوا قالوا ليه انه خاصها تكون عندك درايه في الاي كوميرس او التجاره الالكترونيه بالاضافه لشويه اللغه الانجليزيه، وقالوا لي غتقدر تخدم معنا فين يقدر يوصل الصالير ديالك يفوت 20000 دولار، 20 مليون للشهر. بيان سور صعيب تقول لا لهذا الاوفر، خصوصا انا مغربي اللي خلاك تثيق ولا كلشي كيبان لك مقاد. فمشى يوسف لماليزيا، جلس فيها 4 ايام 5 ايام بما خرجت ليه الفيزا ديال تايلاند. عندما وثق أخي بهذا الحاج يعني قرر أن يسافر إلى تايلاند، يعني نعم. كما قلت، لأن الحاج أخبره بأن هناك عمل في تايلاند، وبأن كما يقال سيضرب عصفورين بحجر، سياحة وعمل. وملي مشى لتايلاند تلقاو ليه في المطار هازين تصويرتو سميتو، ركبوه في فان وقال طوموبيله زوينه، حطوه في اوتيل واعر. ملي طلع للوطيل قالوا ليه استراح ويجي عندك شافر اخر غيديك البلاصه المعلومه فين غتبدا الخدمه معنا ديريكتومون. هو ما بلي حتى شي حاجه غريبه، استراح شويه ويجي عنده شافر اخر ماشي هو الاول اللي غيمشي به من مدينه بانكوك لواحد المدينه سميتها مايسوت اللي جات في الغرب ديال تايلاند واللي عند الحدود مع بورما وميانمار. بعد ذلك سافر أخي يوم 18 أبريل المنصرم إلى تايلاند. في هذه المنطقه ديال ماي صوت اللي هي المدينه اللي كاينه في تايلاند، بينما المدينه اللي كاينه في ميانمار سميتها مايا وادي. عقلوا على مايا وادي مزيان راه غيذكرها، معروفه بالتجاره في البشر، ما غنرجعوا لها. هبطوا السائق تما فين كان واحد الواد، وكسرعه ما غيقدموا لواحد الميليشيا تما، واحد العصابه اللي غياخذوه وغيخطفوه. يعني السائق باعوا لهم عن طريق المغربي، وهاد ليطاب كامله ما هي الا فيلم باش تشدوا ديك العصابه. هادشي تقريبا في اخر سيمانه ديال ابريل الشهر اللي فات. في الفرضوا عليه العصابه الا بغيت تطلق يخلص 10000 يو اس دي تي، اي 10 المليون. عائلته امام هذه الفديه كيف ما قالت اختو قررت لجهه الامن نظرا انك تخلص بالكريبتو او العملات المشفره ممنوعه في المغرب، بالاضافه لانه شكون غيضمن لينا الا خلصوهم كاع من شي دوله اخرى يطلقوا سراحو ياخذوها ويقولوا لي ما غنطلقوكش. اذا عندما وصل اخي الى ضفه نهر كما يسمونه حسب اقوال اخي يسمونه واد جهنم، وجد اخي عصابه مدججه بالاسلحه في انتظاره. اعطوه الهاتف لكي يتفاوض معنا نحن عائلته على الفديه، يعني استغل الفرصه وكتب منشورا في الانستغرام. يوسف كيقول انه تم في الكامب فين كاين هو كاين 18 مغربي، ما كاينش كامب واحد بل كاين شي 35 فين يقدر يفوت عدد المغاربه 158 واحد، بالاضافه لمحتجزين اخرين من جنسيات اخرى. فين قال راه تلقاو في واحد التكست هو متواجد في المدينه ديال ماياوادي في الحدود ديال ميانمار او بورما، يدوزوه، وفين عدد المغاربه الكامل يقدر يفوت 158 واحد على حسب الكامبس اللي دايرين لهم. الغريب هو انه يوسف مورا ما بديت الشهر ما دار دوك ستوريات وشهر القضيه اختفى، بقات تسمع عليه والو حتى البارح فين داز اختو في برنامج وقالت انه اخيرا قدروا يتصلوا به، فين وصلوا منهم عذبوه وضربوه بالضو ورسوا ليه شي عظام في رجليه. وحكى لي عن حالته الصحيه وبانه اصيب بمجموعه من الكسور على مستوى الرجل اليمنى وعلى مستوى الكتف. هادشي اللي عندنا لحد الساعه والفيرسيون الاولى،
وعندنا الفيرسيون الثانيه اللي كتنطابق تماما مع الفيرسيون الاولى باش تعرفوا ان هادشي كامل حقيقي، اللي عطاه واحد المغربي فين حتى هو وصل لماليزيا، ديك الوقيته اللي كان كيتسنى فيها الفيزا لتايلاند دخلوا الشك وهرب للمغرب، رجع للمغرب. هاد السيد داز مع امير راغب هادي شي يومين في لايف وشرح كلشي اون ديتاي. في اللايف كان حتى محسن السويس اللي تا هو زاد بزاف لي زانفو مهمين. شنو كيقول الدري او شنو عندنا في الفيرسيون الثانيه؟ الدري كيقول انه كانت بوستات واحد الاوفر ديال الخدمه في فيسبوك في واحد الجروب اللي تقدم له هو مجموعه ديال الدراري، يمكن يكون كان منهم حتى يوسف. فرصه فيها نفس الحاجه، مبلغ ضخم، صالير، تمشي تخدم في تايلاند، تكون عندك مع الاي كوميرس او التجاره الالكترونيه وشويه ديال لونجلي. كنا جالسين ما بينا ما علينا طلع واحد لانونس في واحد الجروب، طلعت واحد لانونس ديال شي خدمه في تايلاند اننا غنخدموا، والشروط هما انك تكون كتعرف الانجليزيه شويه ديال الانفورماتيك، يعني ما تكونش بزاف كتعرف، المهم تكون كتعرف شويه في الانفورماتيك وصافي، والانجليزيه تاعي. سرعان ما تواصلوا مع مول الاوفر اللي كان مغربي، يمكن هذا الشخص يكون تا هو من المحتجزين على خدام كيجلب لهم ناس كثر، اللي سرعان ما غيدير لهم جروب واتساب اللي غيكونوا فيه الشناوه، اللي انتم ما تعرفوا علاش الشناوه، ولا هو سرعان ما غيشريو لهم البي ديالهم من كازا. ملي مشاو لكازا لقاو دراري اخرين تا هما فعلا غاديين نفس الخدمه وبنفس الغرض، انهم يمشيو ماليزيا لتايلاند ويخدموا في هذه الخدمه ديال الاي كوميرس اللي خاصك لونجلي. الاول المغربي دوينا معاه، من بعد دارينا جروب كاملين ودخل دوك البوز ديال الشناوه اللي هما اصحاب لافير كامله، كنهضروا معاهم، عرفنا براسنا، قالوا لنا عرفوا براسكم، من بعد صيفطوا تصاوركم والباسبورات ديالكم وريلفيت بانكا ديالكم، صافي صيفطنا عليهم. ظرف سيمانه هادشي، سيمانه ما كاملاش سيمانه، وجدوا لنا لي بي ديالنا، وجدوا لنا ريزيرفاسيون ديال لوطيل، وموجدين كلشي، قالوا لنا خاصكم تطلعوا. يهديك مشاو للمطار، شدوا الطياره لماليزيا، كلشي هو هذاك. لوطيل غيشدوه لهم قدام القنصليه، تخيلوا معايا ديال تايلاند، يعني كيطلعوا عليها من لوطيل، ولكن غيخصهم يبقاو يتسناو واحد 40 5 ايام. ديك 40 5 ايام الدراري غيشدوا من الوسواس، غيبداو يتسائلوا على علاش نتسناو، شنو كاين، شنو غيوقع، يمكن يكون نصب هنا، يمكن يكون اختطاف. فبداو كيدويو مع بعضياتهم، هادشي غيوصل لعائلاتهم والانتوراج ديالهم. فين واحد الدري صاحبته كانت من الانجليز، ومع قال لها هذا الامر هي دخلت قلبات في البلاصه بالونجلي، قلبت على المسافرين لتايلاند، شنو كيوقع تما المسافرين، شنو يقدر يوقع لهم، ولقات ان فعلا صيفط الخطافه ديال البشر شنو كيديروا، كيستدرجوك بالاي كوميرس ولا التجاره الالكترونيه، كيوليو خاطفينك وطالبين فديه، وانت كتولي تجيب لهم ناس اخرين باش هما يخطفوهم. هادشي ماشي 10 دقائق ديال التقلاب لقات هادشي، قالت لصاحبه قال للدراري 4 منهم هو وثلاثه تيقوا، الاخرين ما تيقومش، ما سمعوش ليهم. وغد ليه فاش كان عندهم طياره من ماليزيا لتايلاند، هاد 4 الدراري مشاو للمطار، ولكن ما ركبوش في الطياره ديال اللي غادا لتايلاند، فجوج منهم اللي كتميسر لهم غيشدوا طياره، وجوج اخرين غيشدوا طياره رخيصه اللي كانت غادا حتى لغد ليه. هادشي شنو كيعني؟ انه الطياره من ماليزيا لتايلاند فيها ساعه، يعني الدراري بقاو كيسولوهم دوك الخطافه شنو درتو، كي غاديين الى اخره. وصلنا للمطار، بقات لينا نص ساعه الطياره ديال تايلاند، قالوا لنا ديروا تصاور، صيفطوا لنا هكا ديالكم في المطار، كنصيفطوا لهم تصاور. جوج دراري منا عندهم الفلوس خداو، رجعوا للمغرب، خداو لهم عائلاتهم ومشاو للمغرب. بقينا انا واحد الدرا صاحبي ما عندناش الفلوس، وحنا بقينا في المطار كنتسناو. ملي وصلت الطياره لتايلاند وما شافوهم ما جاوبهمش،